عسلامة عسلامة. اليوم باش نطيبو نواصر جارية. الدنيا باردة، ما فماش خير من الجاري يدفينا. Donc les ingrédients خذيتهم من الكوجينة، شوية خضرة، شوية دجاج. شنو يلزمنا للنواصر الجارية نتاعنا؟ يلزمنا البصل، خذيت بصلة خضراء أنا نتاع شتاء هايكا، خذيت زادة اسفناريا، عرق اسفناريا كما تشوفوا، شوية كلافس خرجتها من ال congélateur، خذيت زادة الدجاج زوز جناحات، وخذيت شوية جلبانة متاع 100-150 غرام، شوية نواصر زادة هذية، صحفة صغيرة نواصر متاع 100 غرام 120 غرام، كعبة طماطم فرشكة قشرتها وقصيتها جويدة، كيلة الزيت متاعي 10 سنتيلتر زيت زيتونة، شوية معدنوس هذاك باش نرشه في الاخر، وعندي زادة شوية فول انا شتيته فول اخضر هاو كان نطيب فيه في الماء وحده باش ما يكحليش المرقة متاعي. وتوا شعلت النار على الطنجرة باش نحط الزيت زيتونة متاعي. انا نطيب بالزيت زيتونة، نتوما طيبوا بالزيت اللي تحبوا عليه. وتوا باش ناخذ البصلة متاعي باش نقطعها، نقصها directement في وسط الطنجرة. هذايا بصل اخضر، يتسمى بصل اخضر شتوي، موجود توا متوفر في فصل الشتاء. نجمو تاخذوا البصل الاخر الابيض المدور ولا حتى البصل الاحمر، خذوا البصل اللي متوفر عندكم. نقص البصل متاعي. نقلي البصل شوية، دقيقة دقيقتين هكاكا، حتى لين يولي translucide هكاكا. ومن بعد باش نحط الدجاج، خليه يتقلى شوية. نقلي شوية البصله، نقعد نحرك فيها هكاكا، نقلي فيها. نحط توا الجوانح متاع الدجاج، بسم الله. نسيت ما قلت لكمش قبيلة على الفاح، الفاح ما يغيبش على طعام. Donc عندنا غرفة صغيرة ملح، غرفة صغيرة راهي متاع القهوة ملح، directement نحطهم على الجوانح على الدجاج. ومن بعد عندي شطر مغرفه كركب، شطر مغرفه تاع قهوة كركب، كيف كيف directement على الدجاج. ومن بعد عندي شطر مغرفة فلفل أكحل، فلفل أسود مرحي، فلفل أكحل مرحي، directement كيف كيف على الدجاج. ومن بعد باش نحرك الطنجرة متاعي، نخلط بالكدا الفاحات يدخلوا، يتشبع الدجاج بالفاحات. نحرك بالكدا ونقلب، نقليهم، نقلي الدجاج حتى ياخذ لون، خليه يتقلى. نزيدو توا الطماطم متاعنا، كعبة طماطم فرشكة مقصوصة، باش نزيد توا مغرفة طماطم معجونة، طماطم الحكة، مغرفه متاع ماكله مقببه هاكا. كيف كيف باش نحط مغرفه صغيرة هريسه عربي، مغرفه متاع قهوة هريسه عربي. مغرفه متاع قهوة هذيك هريسه عربي. نحرك توا، نحلهم بالقدا في الزيت، قلاهم. نحرك الطنجره متاعي. ما قلت لكمش قبيلة على سنينات الثوم، 4 سنون ثوم باش نقصهم في وسط الجاري متاعنا. الجاري راهو يحب الثوم، donc باش نقص سنون الثوم هذوكم قصهم جويدين بالقدا كيما تشوفوا، نجموا تهرسوهم ولا تعصروهم كيما تحبوا. قصهم الكلهم 4 سنينات. توا نحطو الكلافز متاعنا، قصيتها الكلافز. نحرك الدجاج راهو في ساعة يطيب، مش باش نستناو برشا باش نحطو الجلبانة. خليوها تتقلى الكلافز، تسيب ريحتها وتسيب بنتها في التقلية، ومن بعد نزيد الجلبانة. اللي ما عندوش جلبانة ينجم يحط الحمص، اما الحمص يلزمو طايب بالمسبق خاطر مع الدجاج مش باش يطيب لنا. ويقعد لنا التابل والكرويه ولا راس الحانوت، هذوكم كي نمرقوا شوية نوليو نزيدوهم. توا باش نزيد كاس ماء سخون قبل ما نمرق، كاس هذاك ماء سخون. نخلط الطنجرة متاعي. كاس هذاك متاع 200 مليلتر هكاك نزيدو. نحطو توا كيما قلت لكم قبيلة التابل والكروية، مغرفة صغيرة تابل والكروية ولا راس حانوت كيما تحبوا، مغرفة متاع قهوة. بسم الله. نحرك توا باش تندمج الفاحات الكل في الصوص متاعي. تشوفوا فيه الفول بحذايا كيفاش يسيب فك اللون الغامق، لون موف، هذاك هو اللي فسد لون اي مرقه كيف يطيب فيه الفول. شفتوا اللون كيفاش غامق، هذاك يفسد لون المرقه، تولي تغميق المرقه برشا. خليها المرقه تغلي هكاكا دقيقتين 3 قبل ما نمرقها، ومن بعد باش نكمللها bien sûr السفناريه، مازالت لها السفناريه. كملوا لها السفناريه. توا باش نقص السفناريا. نقصها جويدة سفناريا. كي يبدا العرق خشين نقصها من الاول بالطول sur deux، من بعد sur quatre كيما هكاكا. كان عندكم راس لفت صغير تنجموا تحطوا فيها زاده راس اللفت، يبننها زاده. برشا ناس يعملوا لفت وسفناريا في الجاري. قص كيما تشوفوا هكاكا جويده مش خشينه. هكا sur deux، من بعد sur quatre هكاكا. توا باش نكمل نمرق، نخليها كيكا 30 دقيقة تغلي بالكدا. من بعد باش نرش الرشان، تنجموا ترشوا اللي تحبوا. نمرق كيكا الكل في الكل، يمكن إترا ونص مرقت الكل في الكل، معناها من الأول الماء كله. انتي وطنجرتك حاسيلو، يا إترا يا إترا ونص، انتي والكبرى بتاع الطنجرة. توا نغطيها. رجعت لها بعد 20 دقيقة، هذه بعد 20 دقيقة نحرك ونشوف. كان نقص الماء نزيدها شوية ماء سخون pour rétablir le niveau d'eau، نزيدها شوية ماء سخون. كان ما نشحتش برشا نخليها ميسالش. وتوا باش نزيد الفول اللي سقطرته déjà، صفيته سقطرته من الماء نتاعو، طايب déjà هذاك، باش نزيدو ونرش النواصر نتاعي. تنجمو ترشوا اي حاجة اخرى، تنجمو ترشوا الحلالم، الدويده، المقرونه الجويده هذيك، ترشوا اللي تحبوا. رشيت هكاكا 100 غرام هذيك ولا 120 غرام، حاسيلو صحفه صغيرة، ونخلط. النواصر اللي رشيتها راهي نواصر السوق، ماهيش نواصر دياري. donc باش نخليها تطيب هكاكا 10 دقايق ونتفقدها. تنجمو تزيدو في الاخر قرن فلفل، اللي يحب يزيد قرن الفلفل. تو نخليها تغلي ونرجع لها شوية اخر. رجعت لها توا بعد هكاكا 14 دقيقة نتفقد فيها. c'est bon، طابت النواصر نتاعنا، ال pâte طابت، كل شيء طاب. وتوا باش نطلع صحن. وتوا باش نرش شوية معدنوس من الفوق هكاكا، وفطوري حضر. وان شاء الله تجربوها وتقولوا لي في les commentaires عجبتكم ولا لا، وتطيبوا ان شاء الله وتاكلوا بالصحة والشفاء. بسلامه.